سليم، تبقى حاير، أوه تبقى حاير في بلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم؟ تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراشطة ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو وتحصل معاه اذا la police جاو، حتى الفراشط ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو وتحصل معاه اذا la police جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم؟ تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم. ضيفنا في حلقة اليوم هو الممثل والفنان حسين بعوالي المعروف باسم حسين الفيزا. حسين جاء للمطعم بطلب من جميلة من أجل مشروع تلفزيوني. بصح راني جاي، حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا ابقوا معنا اي ما تزابيوش، لأن الحلقة هذه مليئة بالأحداث والمفاجآت، دوك تشوفوا. numéros الاولين ومن بعد الا قعدنا شويه en retard، c'est normal، c'est normal. Ça va. Ça va كم لاباس؟ وجعتني وجعتني بالزور. Ça va، راك مليح؟ لاباس؟ واش جابك؟ ماشي بعيد عليا، انت تلاقينا déjà، لا لا، ولا في تلفزيون؟ بالك. تلفزيون. بالك. Ça va خو؟ ça va. لاباس؟ très bien خويا. Ça va، واش بيك؟ النواظر كاين الشمس. L'allergie، عندي l'allergie في عيني. شنو نقول لك، ريح، صبر. معليش معليش، ما ديرونجيكمش. C'est normal. لا، نضيف عندكم. هذه هي الغلطه ديالك، على خاطرش راني رايح نديرونجيك مليح. Bien. Ça va très bien. الحمد لله. C'est monsieur شكون؟ حسين. حسين، حسين. راك تعقل. حسين بعوالي، حسين بعوالي. حسين، الله يبارك. الله يسلمك. هذا كون شايفك، ما باليش العام اللي فات. المهم في la télévision participé كاش عفسه؟ خدمت مسلسل الشتاء البارد. اه d'accord. حسين فيزا مدري في دوار خدمت. حسين فيزا انت هو؟ ايه. فيزا. شوف وين، حسين فيزا ماشي l'affaire تاع la bouée قاطع؟ Voilà, exactement. رايح واقع لفرنسا. هذاك هو، هذاك هو. يعقل يشفى. جاب الخبر. Ça fait جاب plaisir. الخبر. الله يسلمك. Ça fait plaisir. plaisir. Partagé. Ça va خويا، لاباس؟ Ça va très bien، الحمد لله. Ça va انتوما؟ Ça va، الحمد الحمد لله. لله خويا، معرفة خير ان شاء الله. الله يسلمك. C'est un cousin هذا ليا. الله يبارك. Les affaires، نهار كامل مع les affaires. مليح مليح، ربي يعاون، ربي يعاون، ربي يعاون ان شاء الله. غير الصوت على famille. كالعاده الخدمه تبدا بالفراشط. الله يبارك. واش راك داير؟ فرشيطه موسى، موسى فرشيطه. Désolé، سامحني. سلام احمد اسعد خويا، لاباس بخير؟ Ça va très bien، الحمد لله. Ça va، واش درت؟ ما بالك قال لي في تبهدايا، كيفاش تقول لي معليش تبهدل فيا؟ دوك يفيق لك. انا عم ça un jus. شوف واش يشرب هو. ما دوك يجي صاحبي نروح نريح هيك. معليش. بارك الله فيك. عبالك ترى ما عرفتش واش نهضر مع ال serveur، كلفتها لك، واش تجيبي؟ نجيب حتىهم لهنا باش ما يبانوش بلي. بركه ما تمسخر، حافظك كيف. والله العظيم غير تجيبي، ما تحيرش خو، لا غير طبيعه، ماشي زعما قال سرقه. اه. Plaisir. شت انا هذه اليد ما خدرت لهاش باش بك التليفون ديالك عماك ندور. انا عندي حطبه، الا بغيتي دير دير. شوف صح، شوف فرشيطه اخرى، راح نعطيك service كاع فرشيطه. ايش بيها؟ معليش. والله العظيم ايش بيها؟ بهدلني، والله العظيم ولا بهدلني، اسمح لي. قلت له والله. ما تجيب لي والو، ندمت يا باك يا خويا، معليش. شرب شرب. السلام احمد اخويا، لاباس بك ولا؟ الله ينورك. عرفتوا هذيك ديك الخادمة ال deuxième stylo تاع ميرو. شباح انا يقصر بك يا لا لا. اسمح لنا، شنو هذا؟ حبيت ما فقدي. قريب ما ما فقد. حبش يجي، ضرب ضربه الاولى، والله ما فقد كروشه. هذا وشنو بصح؟ هذا وشنو كيدير لي في تبهدايا؟ Plaisir. Plaisir ثاني ستيلو، لا حول ولا قوة الا بالله العلي ستيلو. العظيم. بعد stylo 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 stylo، انا نعطيك ستيلو. المهم اختي ما الله سمح لي. معليش. الله سمح لي، على بالي احنا عيطت لك على السيت كوم وليت في stylo fourchette. Les gens تاع دوخه هكا باش ما ي concentrer، ما يقول لك باللي الناس قاعدين يخدموا والو عادي. نعم، واش انت فراشات؟ هادو ما فين يشعلوهم هادو؟ لا لا، les néons هادو. قعد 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 قعد. واش ديت من تما؟ ديت والو. واش ما ديت والو؟ شوفوا برك وش فيها، نرجعها لها. رجعها يا اخي باباك يا سالم، لوجه ربي ما ديرليش مشاكل هنا. وعلاش هكا سالم؟ يعرفونا هنا عاد نخدموا هنا. واش فيها لداخل؟ ينحي يدك، شوفي. اسمع اسمع. حد لنا مشاكل لهنا على بالك. اجل اجل برك، انا والله العظيم. اسمع اسمع. سالم، هذه ماشي يدك خفيفه، هذه سرقه يسموها على بالك. عافاك كان يكونوا les caméras هنايا surveillance، واش دير لنا؟ تاع الناس. ما يا اخو normal، ما يفيقوش. كيما ما يفيقوش، رجع تاع الناس تحتاجهم المراة واش. والله ما حق عليك، والله غير عيب عليك على بالك، قسما بالله غير عيب عليك. ما كاين والو، ما كاين والو. جيبوا لك الماء خونا. ما كاين والو، ما كاين والو، ما كاين والو اخو، ما كاين والو. اسمع، شوف يا شريكي، اسمح لي اسمح لي. شكون واش يجيك هذا؟ خالتك؟ يد خالتي، اسمح لي والله غير حشمني، والله غير حشمني. شوف يا شريكي، ترجع لها الامانة تاعها خالتك، ها رجع الامانة تاع الناس وحط الفرشطه هنايا عزقور كيما انت راك الله يبارك مازال برك. انا من السينما تاعك. عباك دوك يجوا لينا سيد ممثل، انا journaliste، بهدلنا في الطابله. واحد ما يقلق الاخر هذه. اللي يجبدني راهو معايا. والله غير يبهدلنا، دوك يجوا لينا la table واش يقولوا؟ اللي يجبدني راهو معايا في الحكاية. واش في الحكاية؟ واش هاد الهضرة؟ اقسم بالله غنديكم. يا عمري مسكينه المراة مريضه، علاش هكا؟ معاها. ما تغيدكش بعدها، ما عندكش الرحمة سالم. اختي اختي اروح او عند هذا، عند هذا. اسمحي لي اختي. والله ما عندي قلم، ما عندي. لا ما نتحا، عندي لا ما نتحا برك، انا ما برك. ماش عندي ما. علاش تتبهدل؟ على ما دنيتش يا اخو، ما دنيتش. لي غلوت خالتي. ما ديتش يا ودي، او يا درب برك هدايا، ما ديتش ما ديتش. بهدلتوني، وعلاش هكايا؟ يا جان هكا. ما تخافيش ما تخافيش. هذا شيء مطعم محترم. طفله ما تشوفش سالم، طفله ما تشوفش، خاف ربي. ماشي انا اللي ديت اختي، تخيلي ما انا اللي ديت، انا نقدر نعاونك. في واحد ما يدنا، واحد ما يدنا هنا اختي، يا اخو يا اخو، مش تهضر مش. راني في الجنة. اسمح لي على بالي والله العظيم ما عنديش même pas الوقت. لا اعطي لها الاخرى. يا اخو ما ديتش، انا ما ديتش. لا ما ديتش يا اخو، ما ديتش. اعطي لها الاخرى. خلاص خويا. اعطي لها الامانة تاعها. ما ديتش. نهضر معاها. ما ديتش. اعطي لها الامانة تاعها. خلاص خويا ما تقلقش، خلاص. لا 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 يا يما، لا لا. دوك نعطي لها، دوك ما لمتش. خويا اسمح لي بصح ماشي بالفرشيطه. لا لا خويا اسمح لي، نهضروا معاهم. اسكو les agents، ما كاش la police هنايا، ما كاش les agents تاعكم. روح خويا بالعقل بالعقل. لا لا. شكون انت؟ شكون انت؟ اسمعي شوف. قطع لي كاع ال survêt. بصح علاش تجبد هكذا وما على لا لا ما نتحا برك، ما دير نفس السينما تبهدل اخو. حاكم فرشيطه وكذا، وش بيه خونا؟ هاك شنو نهضر معاك. شكون المسؤول هنا؟ شكون؟ اعطيني كاس ماء والله، اعطيني كاس ماء، اعطيني كاس ماء. كي جيت؟ واش كاين؟ هو شاف كاش يولي. هذا جان. انا درت لي هكا بصح واش درت لي؟ دا بوشيطه تاع المراة ما باش ما دير العملية، ما باش يكذب. خاف ربي يا الله، خاف ربي، راح دير عملية. انا نخاف ربي يا خو. راح دير عملية اخويا. يا خو انا نخاف ربي هكذا، بصح هذا راه معايا، هذا راه معايا. انا سرقت من الاخر، انا سرقت، هذا راه معايا. شكون معاك؟ انت راك معايا. jamais يشتكي هنايا، jamais يشتكي. خويا عندي خدمة مع المراة، جيت مع المراة. هضروا معايا، هو اللي دار، ما ديتش. هو ممثل وانا productrice، عندي خدمة معاه. هذا c'est un cousin ليا، هو اللي دا دراهم للمراة. حلوة تاعك. ما حشمت مني ما تقول بنت خالتي. لا لا بعدا. هذا كان الله يسترك اقسم بالله غير نباصي. الله يسترك. وكان قسمي قسما بالله غير نباصي. يا خويا حندير العملية. شو مسكينه؟ ما حندير العملية قسما بالله، والله غير راني مسلفتهم والله. انا نعطيهم لك. خافي. والله يا خويا انا نعطيهم لك، أنا مسلفتهم. نعطيهم. والله يا خويا انا مسلفتهم. شربي. انا نعطيهم لك. اعطيني العملة تاعها. كاين 10 ملايين. 10 ملايين. ربي يسترك. غدوه حندير عملية. 10 ملايين. عاد ساعة نكون في ال bloc. اعطيني وثائق. يا اخي تسمعونا بالواحد. اعطيني وثائق. انتوما شرطه. اعطينا وثائق. اصبر نعطيك وثائق، اصبر كيش نعطيك وثائق قاعد يا اخي انتوما شرطه. اسمعونا بالواحد. انا دوك نحكي له. انا نسمع، تفضل. هكذا هذا السيد واسمك حسين ولا ما اسمكش حسين؟ واسمه حسين. عرفني به صاحبي، قال يتلاقاو به هنا في ال restaurant. هكذا يعطيك واحد الامانة. انا جيت الامانة هذيك ما جابهاش. كي الحق قال لي روح، ناضت المراة ما بيش وين راحت، قال لي نوض رفد. رفدت لقيت 10 ملايين. قال لي انا ندي 7 وانا ندي 3. شرطة، ايه ريح ريح ريح. هاي la poche هاك. شوف من الاخر. خلاص خلاص هدرت ولا غير هدرت خويا تكالم. la police دوك يفروها ماشي بلا bagarre هكا خلاص. الشرطة تخدم خدمتها. دوك شاهد الا شهدوا ما كاينش شهد. خلاص خويا. خليوها خليوها خليوها. هاك شرب الماء خويا. هاي لك شرب الماء بالعقل. غطيني بزاف اختي على بالك. calmez-vous شرب الماء بالعقل، ما تقلقش بالعقل برك. بالعقل. عبالك باللي قريب ضربته بالفرشيطه ما كنتش فايق ولا قريب ضربته بالفرشيطه. Surtout le problème c'est شفت السرقة والمراة مسكينه تقول لك opération et tout ça. صحيتنا caméra cachée صحيتها لنا. والله. والله. راني نترعد بالخلعه بالك بالي يضربوا بالفرشيطه راني نترعد بالك. انت اللي اسمح لي يا اخي. رجلي يوم يترعدوا ما قدرش. يعطيكم الصحة، وانا ما كنتش نتوقع باللي يجي نهار يديروا لي caméra cachée. خويا حسين صدقني غير قصني كي شفت الدمعة في عينك، لأنه أنت إنسان حساس وحنين بزاف وراجل تاع الصح، ما رضيتش بالحقرة وغيرت المنكر. حسين بعوالي حنا كاع نحبوك، وما هي إلا الكاميرا الخفية تبقى حاير. وفي الأخير ما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري jamais يرضى بالظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى.